حبيب قلبي، انا هلا جاي رح اوصل على كفروت. انا وراي حبيبي ودوعه بالنعش، طلع ابنه من مشفاه الاخير، بضيع وضيع بي جد اللي رجع كثير كبير عندكم. ما بدي اسمع ولا طلقة رصاص، ما بدي اسمع قواص ابدا. الله يخليلكم، يخليلكم شبابكم واولادكم، لانه اي شيء لا طبعا ما يصير له شيء رح يكون جرح كثير غميق، وجرح حيكون جرحين. بترجيكم ادعي لي شوية معزة عندكم.